মৌজপুর সাহেববাড়ি টিভি, সত্য ও ন্যায়ের কথা বলে। أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين قال تعالى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات. الحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي جعل الكعبة البيت الحرام قياما للناس وأما الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وجعل الحج والعمرة للنجاة عونا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له لا شريك له ولا عدل. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على محمد وأزواجه وذريته. قال النبي صلى الله عليه وسلم